أعوذ بالله من الشيطان الرجيم একসাথে بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين বুঝা গেছে আওয়াজ মাদের ভিতরে আওয়াজ কি হবে নিচে নেমে চলে আসবে গায়রিল মাগদুবি আলাইহিম ওয়ালা الضالين